نتحول إلى الملف العراقي، حيث قال الرئيس العراقي برهم صالح إن العراق يمر بمرحلة فاصلة ويحتاج إلى إصلاح شامل. وقد دعا صالح لحوار وطني يهيئ لأجواء انتخابية تسودها الثقة، مؤكدا أن الشعب مصدر السلطات ولا خيار أمامهم إلا الاحتكام لصوته. بلدنا يحتاج لإصلاح شامل. نستذكر ذكرى شهداء الطف هذا العام، وبلدنا يمر بمرحلة فاصلة ولحظة وطنية فارقة واستحقاقات ملحة لا تخلو من تحديات جسيمة. إنهاء الفساد وتأمين الحياة الحرة الكريمة وترسيخ مرجعية الدولة المقتدرة بسيادة كاملة تكون مبعث اعتزاز العراقيين وعامل سلام وتعاون وإخاء مع الجميع من أشقائنا وأصدقائنا في المنطقة والعالم. يقينا لن يتحقق ذلك من دون الاحتكام إلى الشعب